ما أثبته العلم الحديث. The Quran has a lot of information on astronomy. إذا كان هنالك نواقض اتجاه الكعبة. All the discovery of the quantum theory. ما كان من فتنة على أهل الإسلام أكبر من ادعاء وجود إعجازات علمية في القرآن. لما كنت مسلم وحدا يقول لي يا قصي قرآنك فيه أخطاء علمية، كنت جاوب بالجملة التالية: القرآن ليس كتاب علوم، القرآن كتاب هداية فقط، ولا يجب الذهاب للقرآن لاستخراج معلومات علمية. الشيء اللي للوقت الحالي أنا ما زلت على اتفاق معه بشكل تام، ولكن لا يمكن إنكار أن القرآن فعلا بيتكلم عن كتير أشياء فينا نتأكد منها بطريقة علمية. رح شارك معكم اليوم الآيات اللي أنا عانيت معها كمسلم سابق وما لقيت لها إجابة لوقتنا الحالي. مراحل تطور الجنين هي من الآيات المفضلة عن مدعي الإعجاز العلمي. الآية اللي بيستخدموها دعاة الإعجاز تبدأ عند مرحلة النطفة، لكن بالقرآن نفسه في عنا وصف لمراحل ما قبل هذه النطفة، وهي الآيات اللي بيحاولوا يتهربوا منها ويخبوها دعاة الإعجاز. الآية اللي بتقول: لا ينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. كاتب هي الآية كان متخيل إنه الجنين بيتكون من اجتماع ماء الرجل يلي بيجي من صلبه أو من ظهره مع ماء المرأة يلي بيجي من ترائبها أو من صدرها. تكون مني الرجل ما له علاقة أبدا لا بظهره ولا بصدره ولا هي الأماكن، الموضوع كله بيصير بالتستيكلز أو بالخصى. رح شارك رابط علمي بيفصل الموضوع الذي لا يحتاج لشرح أصلا. المشكلة كلها اجت من العرب ما قبل محمد، اللي هن هيك كانوا فاكرين انه المني تبع الرجل بيتكون بظهره او بصلبه، لذلك كانوا يقولون هذا الرجل من صلب فلان وهذا من صلب فلان، الشيء اللي نحن للوقت الحالي بنكرره بشكل خاطئ. لكن الغريب انه خالق البشري اللي يفترض انه هو كتب لنا هي الايات، لما حاول يشرح لنا طريقة عمل الجسم البشري وقع بنفس الغلط اللي وقعوا فيه العرب اللي عاشوا بالصحراء من مئات السنين. وكاتب القرآن ما اخطأ فقط بمصدر مني الرجل، كمان اخطأ بمفهوم التلقيح البشري. الآية اللي بتقول: إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج يعني ممزوجة، عندما يجتمع ماء الرجل مع ماء المرأة بصير التلقيح، وهذا كلام علميا غلط، لأنه كاتب القرآن ما كان بيعرف أن المرأة ليس لها ماء أو مني كالرجل، وإنما لها بويضة، والتلقيح بيصير بسبب البويضة، لكن هو متخيل أن المرأة لها ماء ويأتي من الترائب أو من الصدر. فعمليا لما شافوا الامرأة عم يخرج لها ماء أثناء عملية الجماع أو أثناء الإثارة الجنسية، تخيلوا بأن هذا مني مثل مني الرجل، ولما بيجتمع مني الرجل مع هذا الماء الذي يخرج بيصير التلقيح. لكن المشكلة أنه هذا الماء الذي يخرج من الامرأة أثناء عملية الجماع هذه السوائل ليس لها علاقة بعملية التلقيح، هي سوائل مهبلية فقط. التلقيح مرة تانية بيصير بسبب البويضة. لكن الرسول لما سئل عن هذا الموضوع شرح لنا إياه بطريقة علمية بالحديث الصحيح اللي بيقول: ماء الرجل أبيض وماء الامرأة أصفر. ماء الامرأة هون عم يتكلم عن السوائل المهبلية اللي هو متخيلها مني، فإذا اجتمعا عم يتكلم عن هي السوائل المهبلية والمني تبع الرجل، إذا اجتمعا بيصير عملية تلقيح، وهذا كلام غلط طبعا. وبنفس الحديث بيشرح لنا بطريقة علمية أيضا كيف بيصير الجنين ذكر أو أنثى. فإذا اجتمعا فعل مني الرجل مني المرأة أذكر بإذن الله، وإذا على مني الامرأة مني الرجل آنث بإذن الله. بصراحة وبغض النظر عن كوني كافر وجاحد، أنا أتعجب بالإخوة المسلمين خاصة المؤمنين بالأحاديث والأثر الإسلامي كيف بيقروا هيك مصائب علمية وما بيلاقوا أي مشكلة أبدا، كيف ما بيحسوا إنه في شيء غلط، خاصة إنه عنا أخوة مسلمين بيآمنوا بهذا الكلام وهن دكاترة وأطباء ومختصين. حتى أنا سعيد جدا إنه هي المعلومات غير موجودة بالمنهج الدراسي، حتى بالدول الإسلامية الأكثر تعصبا ما بنشوف هذا الكلام بحصة العلوم، لأنه بيعرفوا إنه هذا الكلام خاطئ. لكن محمد كمان أخطأ بموضوع تحديد جنس الجنين لما قال إذا على مني الرجل مني الأنثى ما له مني. وبحديث آخر بيقول: يدخل الملك على النطفة بعدما تستقر في الرحم ب40 ليلة، والملك بيسأل الله إن كان الجنين شقيا أم سعيدا أو ذكرا أو أنثى، وبعد 40 يوم الله بيقرر إن كان ذكرا أو أنثى، والحديثين غلط. تحديد جنس الجنين بصير من اللحظة يلي النطفة بتلقح فيها البويضة. النطفة الناجحة إذا معها كروموزوم واي بيطلع الجنين ذكر، أما النطفة الناجحة إذا ما معها كروموزوم واي بمعنى آخر معها 2X كروموزوم بصير الجنين أنثى. فعملية تحديد جنس الجنين بتصير من اللحظة الأولى وليس بعد 40 يوما كما كان محمد يتوقع. دعاة الإعجاز بيتجاهلوا كل هي الآيات وبيتهربوا منها حتى لأنهم بيعرفوا أنه فيها أخطاء علمية لا يمكن تأويلها، وبينتقوا الكرز وبيبلشوا عند الآية اللي بتبلش بالنطفة الأمشاج.
الآية نفسها اللي شهد عليها كيث مور رحمه الله، اللي بتقول ثم خلقنا النطفة علقة. بداية الآية عند النطفة الأمشاج، ما وراء النطفة هذا لازم نخبيه ما نحكي عنه. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحمة ثم أنشأناه خلقا آخر. هي أشياء معروفة بوقتهم، كانت النساء اللي كانت تأجهض يشوفوا إنه بينزل منها هيك شيء، فما في شيء غريب. لكن أكبر وأوضح خطأ بهي الآية هي فخلقنا المضغة عظاما. كاتب القرآن كان متخيل إنه بمرحلة من مراحل الجنين بيكون هو هيكل عظمي بداخل بطن أمه. كتير غريب هذا التصور. بس شو بصير من بعد هذا الهيكل العظمي؟ فكسونا العظام لحما، فبينكسي هذا الهيكل العظمي بلحم. لكن بوقتنا الحالي المفسرين صاروا يلعبوا لعبة هنا اللحمة تعني عضلات، ما بعرف منين جابوه هذا التفسير، لكن ما في مشكلة. كل هذا الكلام والترتيب العلمي الخاطئ كان معروف بوقت محمد، ولما هو تلا عليهم هاي الآيات ما حدا انصدم، لا من الصحابة ولا من اليهود والنصارى ولا أي حدا، لأنه هن عندهم هذا التخيل. بنقرأ بسفر أيوب 10:13-8 الآية اللي بتقول أذكر أنك جبلتني كالطين فتعيدني للتراب لم تصبني كالجبن وإلى آخره. بنصل فننسجتني بعظام وعصب. التصور هذا كان موجود نوعا ما بوقته. وكلام الإنجيل اللي هو قبل القرآن كمان بنلاقيه مأخوذ من كتب يونانية علمية قديمة. فمحمد ما أتى بهي الآيات على أنها إعجاز، لأنه هي معلومات عامة بالنسبة لهم، معلومات خاطئة لكن معلومات عامة بالنسبة لهم. فهي آيات خبرية استدلالية، مثل الآية بتقول أفلم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا. شغلات هن مسبقا مآمنين فيها، هو عم بيستشهد عليهم فيها بس. في خطأ بيولوجي تاني بالقرآن لما بيكون خالق الكون عم بيتبجح بخلق الأنعام اللي هن الغنم والإبل والبقر وإلى آخره، وعم يرجينا هي فيهم محاسن كتير لنا. الآية اللي بتقول وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبن خالص سائغ للشاربين. حسب هي الآية الله خلق الأنعام وبيشربنا حليب من بطونها، وهذا الحليب اللي هو بالبطن بيستخرجه بطريقة سحرية من بين الفرث والدم اللي هو الغائط والدم. فهي العبرة نحن لازم ناخدها. مو بس هيك، هذا الحليب بيطلع سائغ للشاربين، أي حدا بيقدر يشربه. نفتح كتاب العلوم للصف الثاني الابتدائي. عزيزي كاتب هذه الآية أنا ما بعرف شو بدي خبرك، لكن كل كلامك غلط. الحليب أو اللبن ما بيتكون ببطن الأنعام، ما له علاقة بمنطقة البطن أبدا، ولا هو ممزوج مع الدم والغائط. الحليب بيتكون بمنطقة واضحة فينا نشوفها بالعين المجردة. أنا ما بعرف شلون أصلا خربطوا فيها من زمان. والأهم من هيك إنه ليس سائغ للشاربين. في ناس عندها شيء اسمه لاكتوز انتولرنس اللي هو أغلبهم عرب كمان يعني. فهي الناس بصير عندها آلام معوية وممكن تسبب له مشاكل كبيرة على المدى الطويل. لكن عما يبدو من زمان كانت الناس عم تمرض ويفكروا سحر أسود. هي من الآيات اللي كتير عانيت معهم لما كنت مسلم، خاصة إنه الآيات مبعثرة في القرآن وصعب نصل للترتيب تبعها. لكن لما وصلت للترتيب الصحيح تبعها اتضح معي إنه كاتب القرآن كان مفكر إنه شكل الأرض وطريقة عمل الليل والنهار هي تماما كما تبدو للعين البشرية المجردة. نحن كبشر يبدو لنا على أن الأرض مسطحة، بمعنى يجب أن يكون لها أطراف، وتبدو على أنها ثابتة لا تتحرك، ويبدو على أن الشمس والقمر هن اللي بيتحركوا حوالينا لتشكيل الليل والنهار. طبعا هذا الكلام كله خطأ علميا، لكن هكذا تبدو الأمور لنا بالعين البشرية المجردة. بالقرآن الأرض موصوفة على أنها مسطحة بشكل لا يدع مجال للشك أبدا، لكن دعاة الإعجاز بيقولون لنا أنه هي الآيات تتكلم عن كيف تبدو الأمور وليس عن ماهية الأمور. لكن هذا كلام غلط، لأنه الآيات بتقول هو الذي الله هو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا. كيف فينا نفهم من هذه الآية أنها تبدو على أنها ممدودة؟ آية أخرى الله جعل لكم الأرض بساطة، تفسيرها بسطها ومدها. آية ثانية الله جعل لكم الأرض فراشا، كمان تفسيرها مدها كالفراش. فالآيات عم تقول هو الذي جعل لكم، يعني صنع لكم الأرض على هذا الشكل بساطا وفراشا، مو يبدو لكم على أنها جعل لكم. فالآيات واضحة. فهي موضوع المسطحة. أما الآية عن ثبات الأرض أن الأرض ثابتة لا تتحرك بتقول أمن جعل الأرض قرارا. قرارا تأتي من كلمة قارة، يعني ثابتة ولا تتحرك. فواضح أنه كاتب القرآن متخيلها لحد هلأ مسطحة وثابتة لا تتحرك بعكس ما هي عليه. لكن مخيلته العلمية الخاطئة تستمر. لحد هلأ عن الأرض مسطحة وثابتة، لكن من أهم أسباب ثباتها شو هو؟ اتضح بحسب كاتب القرآن الجبال. الجبال هي أشياء مثل الأوتاد وقعت من فوق لحتى تثبت الأرض المسطحة لحتى ما تتحرك فينا. الآية اللي بتقول أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت والسماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت. نصب الجبال هنا تأتي بمعنى أنه أنزل مثل الأوتاد لحتى يثبت الأرض المسطحة كي لا تتحرك. وإلى الأرض كيف سطحت، هي حكينا عن. آية تانية وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم، يعني الجبال هي أرسل الأرض بها لكي تقر لكي تثبت لئلا تميد بالناس. هذا التفسير تبع الآية. آية تانية
وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون. غريب كيف ما اهتدينا بعد كل هذا الكلام. كمان تفسير الآية أن الرواسي هي الجبال الشامخات اللي ثبت فيها الأرض لحتى ما تضطرب الأرض والحيوانات اللي عليها ينأذوا. وطبعا كل هذا الكلام خطأ علميا، لأنه أول شيء الأرض ليست مسطحة ولا هي ثابتة لا تتحرك، والجبال أهم شيء ما لها أوتاد أتت من فوق لتثبت الأرض. الجبال بالعكس تماما هي شيء طلع من تحت بسبب تقلبات القشرة الأرضية، يعني بتتكون من تحت لفوق. أما آلية عمل الليل والنهار حسب الآيات القرآنية كمان مكتوبة من مفهوم إنسان عم يراقب الأمور بعين بشرية مجردة. حسب الآيات القرآنية الشمس والقمر هن اللي عم يتحركوا بالسماء حوالين الأرض المسطحة، فلما بتغيم الشمس بيطلع القمر وبصير الليل على جميع بقاع الأرض المسطحة، ما بيكون في نهار بأي مكان آخر. نقرأ الآية اللي بتقول: يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. واضح مين اللي عم يجري هون، الشمس والقمر هن اللي عم يتحركوا وليس الأرض، هن عم يتحركوا حوالين الأرض. دعاة الإعجاز العلمي بيستخدموا هاي الآية على أن دليل أن الأرض مكورة في القرآن أو حسب القرآن. يعني احنا بنتجاهل ما يقارب 12 آية بتتكلم بشكل واضح أن الأرض مسطحة، وبنجي على الآية اللي عم تحكي على الشمس والقمر والليل والنهار ومنقول هي دليل أن الأرض مكورة. ليش؟ لأنه فيها كلمة يكور. تفسير الآية بيقول: أي سخرهما للشمس والقمر يجريان متعاقبان لا يقران، يعني ما بيثبتوا، بيضلوا ماشيين ورا بعض بشكل دائم، كل منهما يطلب الآخر طلبا حثيثا، مثل الآية اللي بتقول: ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا. فالتصور هو أن الأرض مسطحة ثابتة ما بتتحرك قرارا، مثبتة بالأوتاد اللي هي الجبال لحتى يتأكد أنها ما بتتحرك، والشمس والقمر عم بيدوروا بشكل كروي حواليها. وللتوضيح في آية تانية بتقول: لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. كل مرة الصورة عم تصير أوضح. وتفسير هي الآية حسب مجاهد: لكل منهما حد لا يعدوه ولا يقصر دونه، لكل الشمس والقمر. إذا جاء سلطان هذا ذهب هذا، إذا طلعت الشمس بغيب القمر، وإذا جاء سلطان هذا ذهب هذا، إذا طلع القمر بتغيب الشمس. والآية الأخيرة بتوثق هذا الكلام: والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. وطبعا وكالمعتاد دعاة الإعجاز العلمي بيتجاهلوا كل الآيات الأخرى وبينتقوا الكرز وبيأخرجوا هي الآية عن سياقها وبيقولوا إن هذه الآية دليل على أن القرآن تكلم عن دوران الشمس حول الثقب الأسود الموجود في منتصف مجرتنا. لكن ومن سوء حظهم إن الرسول نفسه هو بيرد عليهم على هذا الادعاء وبيقول لهم: آية والشمس تجري لمستقر لها تعني أن الشمس بتروح تحت عرش الرحمن يوميا، بس لتغرب الشمس بصير الليل على بقاع الأرض جميعا، الشمس بتنزل تحت عرش الرحمن وبصير في حوار بينه وبين الله، انه تستأذن وتروح وتجي. اخر شيء هو بيأمرها انه ترجع تطلع لحتى تشرق مرة ثانية. فالصورة النهائية مرة ثانية: الارض مسطحة ثابتة لا تتحرك، الجبال اوتاد لكي تثبت الارض، الشمس وقمر بيدوروا حوالين هي الارض المسطحة، والشمس لما بتغيب تنزل تحت عرش الرحمن وبتفتح حوار معه للرحمن. هذا هو التصور القرآني للأمور، اللي هي عمليا هراء علمي مو أخطاء علمية. هذا الكلام مو موجود أبدا. الليل والنهار هي ظواهر طبيعية بتصير بسبب دوران الأرض تبعنا حوالين المحور تبعها وحوالين الشمس، لكن بسبب دوران حوالين المحور تبعها. فلما قسم من الأرض تبعنا بيصير عليه نهار، الطرف الآخر بيكون ليل، والشمس ما بتغيب ولا بتروح أبدا. لما هن كمان بيصير الطرف عنده النهار، نحن بصير عنا ليل. فالشمس لا بتتحرك ولا بتغيب مثل ما متخيل القرآن. يعني لا الشمس بتلحق القمر ولا القمر بيلحق الشمس، ولا في طلب حثيث مثل ما القرآن متخيل. القمر هو بيدور حول الكرة الأرضية، ونحن والقمر بندور حول الشمس، وهذا الشيء بيفسر ظاهرة الكسوف. فعلميا ما في شيء اسمه غروب وشروق الشمس، الشمس لا بتغرب ولا بتشرق، لكن دوران الأرض حول محورها يجعل الشمس تبدو لنا على أنها تشرق وتغرب. لكن كاتب القرآن ما كان بيعرف هذا الشيء، لدرجة أنه إله القرآن نفسه بيتبجح بهذا الخطأ العلمي وبيقول: فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين. وبآية تانية: وإن الله يأتي بالشمس من المشرق فآتي بها من المغرب فبهت الذي كفر. هذا تحدي إبراهيم مع نمرود. فإله القرآن بيتبجح بهذا الخطأ العلمي اللي هو ظاهرة غير موجودة بالواقع تبعنا، وبيسمي حاله رب المشارق والمغارب. وحتى نحن لوقتنا الحالي بنقول الشمس تشرق وتغرب بعديد من اللغات مو بس اللغة العربية. هذا بسبب أنه هي عادة لغوية جاية من بشر من زمان الأجداد تبعنا ما كانوا بيعرفوا هاي الأمور، كانوا فاكرين الأمور هي فقط كما تبدو. وسبحان الله كيف أخطاء القرآن تتماشى تماما مع جهل أجدادنا ومستوى أفكار أجدادنا. يا محاسن الصدف. هي من أكبر الأخطاء العلمية بالقرآن يلي الدعاة بوقتنا الحالي اليوم بيتهربوا منها بقدر الإمكان. مفهوم أنه الله خلق 7 سماوات طباقة،
هذا مفهوم سائد كان من قبل الإسلام بالحضارات القديمة، إنه السماوات من فوقنا أو الهيفنز أو إلى آخره، لكن القرآن تصورنا على إنه 7 سماوات انطباقا. فمن بعد تطور علم الفلك صار فينا نرصد شو هي المجموعة الشمسية تبعنا وشو هو الكون حتى، وشفنا إنه نحن شيء صغير كتير بكون عملاق، نحن غبار بالنسبة له، وما لقينا شيء اسمه سماوات 7. فالدعاة صاروا يتهربوا من موضوع السماوات ال7 ويقولوا على أنها غيب، هي سماوات غيبية يعني خارج الواقع تبعنا. لكن القرآن نفسه برد عليهم بهذا الكلام، بيقول ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين. فما في شيء اسمه فضاء، القرآن ما بيعرف شيء اسمه فضاء وكرة أرضية، سماوات 7 وأرض مسطحة فقط. وأول سماء هي السماء تبعنا، يعني إحنا بنشوفها إذا رفعنا راسنا، وهي نجوم اللي بقلبها هي مو شموس أو مجرات أخرى بعيدة عنا، لا هي الزينة، مصابيح الله حطها على أول سماء فقط. وبنفس الوقت هي أسهم بيستخدمها ليضرب الشياطين اللي عم تتسلل للجنة لتسمع الخطط الإلهية تبعه. هذا موضوع حنتكلم عنه بفيديو تاني. لكن المفهوم انه هي السماوات ال7 هي قريبة، يجب ان تكون قريبة، لانه الشياطين اللي عم تتسلل لتطلع تسمع اخبار الجنة الله بيلحقها بشهاب، ونحن عادة نحن واقفين على الارض فينا نشوف شهب بالسماء تبعنا. بمعنى اخر السماوات ال7 لازم تكون داخل الكون تبعنا، مو بس داخل الكون، لازم تكون خارج الغلاف الجوي فورا. نحن اذا طلعنا لازم نلاقيها، لانه الشياطين اللي عم تنضرب بالشهب نحن عم نشوفها هي الشهب. فهي السماوات ال7 موجودة داخل الكون تبعنا لا وبل خارج الغلاف الجوي. وهذا الموضوع لحاله بيفتح معضلات لا نهائية، هل الله داخل الكون أو خارج الكون؟ حسب هي الآيات الله داخل الكون، يعني الله داخل النسيج الزمكاني، بمعنى آخر في كيان خارجي هو لازم صنعه، لكن هذا موضوع تاني لفيديو تاني. وعلى سيرة الغلاف الجوي، ما في شيء اسمه غلاف جوي بالقرآن. القرآن بتخيل السماء الأولى هي سقف مادي، الله بناه لهذا السقف ورفعه وبيمسكه على أن يقع علينا. الآيات بتقول وجعلنا السماء سقفا محفوظا، وفي آية تانية ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه. فهو متخيل سقف مادي ممكن يقع علينا ويقتلنا، لكن الله حامله ورافعه من دون عامل. كل هذا الكلام غلط علميا، لأنه عمليا ما في شيء اسمه سماء. الغلاف الجوي تبعنا هو غازات فقط. نحن إذا واقفين على الأرض تكنيكلي نحن بالفضاء واقفين، لكن الغلاف الجوي تبعنا هو اللي بيعزلنا على الفضاء. هو ليس سقف وليس مرفوع ولا يمكن أن يقع علينا، ما في هيك شيء أبدا. ودعاة الإعجاز العلمي مثل العادة بينتقل كرز وبيجيبوا لنا الآية اللي بتقول والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون، وبيقولوا لك إنه هي الآية دليل على إنه الكون يتمدد كما اكتشف العلم. مرة تانية كالعادة انسالي الآيات كلها، اتجاهل كل الآيات وانتقل كرز وجيب لي آية خارج السياق وادعي إعجاز علمي. هذا هو الإعجاز العلمي. لكن نحن حنرد عليهم من القرآن نفسه، لأنه أحكام تفسير القرآن هي تفسير الآيات بالآيات. موسعون هنا تعني القدرة أو تعني التكفل بالشيء، والدليل هو الآية اللي تتكلم عن أحكام ما بعد الطلاق من النساء اللاتي لم نمسوهن. الآية بتقول ومتعوهن على الموسع قدره، على الموسع قدره، يعني من بعد ما بتطلقوهن كل واحد بيمتع هدول النساء أو بيعوضهم حسب قدرته، على الموسع قدره. ونفس الشيء الآية اللي بتقول وإننا لموسعون، معناها نحن متكفلين بالسماوات اللي نحن بنيناها. وأعزائي مدعي الإعجاز العلمي، أنا رح أجي معكم، خلونا ننسى كل الآيات اللي بتتكلم بشكل خاطئ عن الشمس والقمر والليل والنهار والسماء والأرض، خلينا ننساهن ونقول إنه هي الآية إن لموسعون فعلا تتكلم عن نظرية البيج بانج وعن تمدد الكون. بداية، هل كلمة إن لموسعون هي كافية لشرح النظرية؟ وثانيا، ركزوا على كلمة نظرية. النظرية العلمية تعني أحسن تفسير علمي بشري متوفر حاليا، بمعنى آخر غير ثابت. فليش لا تربطوا قرآنكم بأشياء غير ثابتة؟ شو رح تعملوا إذا بكرة اتضح أن الكون لا يتمدد؟ شو بنساوي بهاي الآية؟ لكن هذا اللي بيعملوه مدعي الإعجاز العلمي. النظريات العلمية اللي ما بتتماشى مع كتابهم بيقولوا عليها نظريات، هي آراء خاصة وغير ثابتة وليست حقائق. So this is just a theory, it is not a fact at all. I have not come across a single book which is called as the fact of evolution. All of these are theories of evolution. أما النظريات اللي مفكرينها بتتماشى مع الكتاب تبعهم بيعتبروها حقائق علمية ثابتة. This they call as the Big Bang. The glorious Quran mentions this in a nutshell 1400 years ago in Surah Anbiya, chapter number 21, verse number 30. أَوَلَمْ يَرَى الَّذِينَ كَفَرُوا. والآية الأخيرة يلي بتوضح أنه كاتب القرآن ما كان عنده أي فكرة شو هو الفضاء وشو هو حجم الكون وشو هي كرة أرضية. الآية بتقول قل أئنكم تكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وقدر أقوات الأرض طبعا والرواسي تبعها ب4 أيام، بمعنى أنه خلق الأرض وقدر أقواتها ب4 أيام، فالأرض أخذت معه 4 أيام، ومن بعد ما انتهى من الأرض ثم استوى إلى السماء وكانت دخان فقضاهن 7 سماوات في يومين. حسب كاتب القرآن الكون كله تم خلقه ب6 أيام، 4 أيام للأرض وتقدير الأرض ويومين فقط للسماوات اللي هي الفضاء.
هذا دليل على أنه كاتب القرآن ما كان عنده أي فكرة شو حجم الكون. نحن بنعرف أنه نحن كأرض لا نساوي شيء بالنسبة لحجم الكون تبعنا ولا غبار حتى. الدعاة صاروا يرعوا الآية يقولوا لا، ثم استوى إلى السماء وهي دخان، بمعنى أن السماء كانت موجودة لكنها كانت دخان. لكن هذا كلام غلط، لأنه كمالة الآية بتقول فقداهن 7 سماوات في يومين. لو قال فقداهن 6 سماوات كنا فهمنا أنه السماء الأولى تبعنا موجودة وفينا نتساهل معهم ونقول لهم أوكي يا عمي هي السماء الأولى هي الفضاء، لأنها لا تعني الفضاء أبدا، كنا فينا نتساهل. لكن لا، فقداهن 7 سماوات. فهذا التصور أنه الكون تبعنا العملاق بياخد يومين فقط، والأرض تبعنا اللي هي جزء من الغبار بالنسبة للكون بدها 4 أيام، هذا دليل على أنه كاتب القرآن ما عنده أي فكرة شو شكل الكون تبعنا. ورسالة أخيرة حابب ريح فيها الناس اللي عم بيصير عندهم بعض التقلبات الفكرية، مرة بيشوفوا إعجاز ومرة بيشوفوا أخطاء وما عم بيعرفوا شو عم بيصير. خليني ريحكم. لو افترضنا أن القرآن ما فيه أي خطأ علمي أبدا، لا وبل فيه إعجازات علمية فعلا تم اكتشافها مؤخرا، شرح آلية النسيج الزمكاني أو شرح قواعد الكوانتم ميكانيكس، لو افترضنا أن فعلا موجودة بالقرآن، هذا الشيء هو يدل على شيء واحد فقط، إنه في عنا كتاب قديم فيه معلومات ما كان لازم تكون مكشوفة بهذاك الوقت، ولا أي شيء تاني، ما فينا نستخرج من هذا الشيء ولا أي استنتاج. فادعاء أن هذا الكتاب أتى من عند خالق الكون، هذا الشيء يتطلب أدلة خارجية، أدلة ما لها علاقة بشو مكتوب بالكتاب. على سبيل المثال، لو هلا لقيت أنا كتاب عمره 5000 سنة، وهذا الكتاب فيه معلومات أيضا تتماشى مع الوقت الحالي والاكتشافات العلمية الحديثة، هذا الشيء جميل جدا ودليل على أن هذا الكتاب فيه معلومات جيدة. لكن لو قرأنا بنفس الكتاب ادعاء أن هذه المعلومات أتت من عند مخلوقات فضائية أو أتت من عند التنين الأزرق المجنح، هل هذا دليل على وجود هذه الأشياء؟ الجواب لا، لأن هذه الأشياء أيضا تتطلب أدلة خارجية. فالموضوع هو مبني على مغالطة اسمها non sequitur fallacy أو مغالطة الاستنتاج الزائف. كتاب فيه معلومات علمية، الادعاء أنه أتى من عند خالق الكون، الاستنتاج أن خالق الكون موجود، هي المغالطة. الاستنتاج هذا زائف وغير صحيح. بالنهاية لما قلت لكم أنه ما كان على أهل الإسلام فتنة أكثر من الذين ادعوا وجود الإعجاز في القرآن، أنا بعنيها هي الجملة فعلا. دعاة الإعجاز كانوا سبب أنه الناس صارت تروح تدور بهي الآيات وتقراها وترتب الآيات مثل ما أنا عملت وتشوف أنه في شيء غلط بالقرآن. إله ما بيعرف شو طريقة عمل الجسم البشري، ما بيعرف طريقة عمل جسم الحيوانات، ما بيعرف شكل الأرض ولا شكل السماء ولا طريقة عمل أي شيء أبدا. هدول الدعاة فيقوا الناس على أنه في أشياء بالقرآن يمكن التأكد منها بطريقة علمية وتفشل عندما نتأكد منها بالطريقة العلمية، وكذبوا علينا لما قالوا لنا إذا ما فهمنا شيء بالقرآن أو لقينا شيء غلط بيكون مشكلة منا مو من القرآن. وإذا حابين نحن ننتقد هي الأشياء اللي شايفينها غلط لازم نروح نقرأ آلاف المجلدات اللي مكتوبة على أيدي البشر لحتى نفهم كلام الله الواضح الذي لا ريب فيه. وللتذكير، لا تشاركوا هذا الفيديو إذا أنتم عايشين بدول إسلامية أو بمجتمع إسلامي، لو ممكن يكون له تأثيرات سلبية على حياتكم. فيكم تعملوا إعجاب، فيكم تكتبوا تعليق باسم وهمي، لكن مشاركة يكونوا حذرين فيها شوي. والنصيحة الأهم إنه حبوا بقلبكم بس فكروا بعقلكم واغسلوا إيديكم. بيس.